السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. alors en attendant inchallah يرجعوا لينا le live الناس اللي قلنا بلي غادي نديرو aujourd'hui un live ici sur notre page Instagram. غنحاول نجاوب على دي كيسيون كيف ما غادي نجاوب على لي كيسيون اللي عندي هنا. انا حاولت باش انني نقيدهم عندي. بونسوار، مرحبا لاله ساره. alors je sais que كاينين بزاف ديال لي كيسيون. je sais que شحال هادي ما درت ان لايف، شحال هادي ما حاولت انني نحط دي فيديو. alors aujourd'hui انا غادي نحاول نهضر لكم على بزاف ديال الحوايج، نجاوبكم على لي كيسيون. الناس اللي بغاو يسولوا فيحاولوا يسولوا، ما غاديش نحاول انني نهضر على اون سول باثولوجي كيف ما دائما. عليكم السلام، مرحبا. alors اول حاجه غادي نقولها aujourd'hui غادي نهضر على autant que l'orthophonie وفي نفس الوقت الحس الحركي، لان الاغلبيه ديال الناس جو بونس كو دابا غادي يكون طلق لو لايف، سي جوست بروبليم ديال لا كونيكسيون، فحاولت نقلبها ل 4 جي حيت لي ويفي. ان enfant qui est hyperactif، انا هادشي علاش جايه نهضر اليوم، لان aujourd'hui انا سمعت بزاف ديال الناس وجاو عندي بزاف ديال الناس لقاو بزاف ديال المشاكل في هاد لا رونتري سكولير. alors لا رونتري سكولير كيف ما كتشوفوا انا جو بوستول بزاف ديال لي فيديو على هاد المشكل هذا، مي كاينين الناس اللي ما كيلاحظوش اولا كاينين الناس اللي ما كيردوش البال مع لي زانفون ديالهم اولا ما كيردوش البال مع هادوك لي فيديو اللي انا كنحط. فاول حاجه اللي بغيت نقول لكم ماشير، اول حاجه سي كو لورثوفونيست ما عندهاش علاقه بالليبر اكتيفيتي، ما عندها حتى شي علاقه. انا الطفل ديالي حركي، الطفل ديالي ما كيتكونسونطراش، الطفل ديالي عنده ضعف التركيز، الطفل ديالي عنده تشتت الانتباه باغ اكزامبل، انا ما غاديش نشوف ليه الحس الحركي. اشنو كتعني ليبر اكتيفيتي؟ ليبر اكتيف سا فو دير كوا؟ سا فو دير ان لونفون ديالي عند فيه الحركه، ما تيجلسش، ما كيتصنتش، كنعيط ليه ما كيدورش عندي، ما كيتكونسونطراش معايا. بزاف ديال لي باثولوجي اولا بزاف ديال الحوايج كي سون اسوسي. ليبر اكتيفيتي سي با مون دومين، يعني انا ماشي انا اللي غنقدر انني نقول لكم شنو ديروا مع الاطفال ديالكم اللي حركيين، ولكن في لو كابيني ديالنا فرحنا دايرين حصص ديال الحس الحركي عند اخصائيه ديال الحس الحركي، فهي كدير لكم دي سيونس، كدير ان بيتي بيلان باش تعرف بالضبط المشكل اللي عند الطفل ديالك، من موراها كتحاول انها تشخص لك الحاله ودير لك حصص ديال الترويض. نكملوا الحصص ديال الترويض ديال الحس الحركي. فاول حاجه اللي خاصكم تعرفوا، فالحس الحركي فهو كيكمل لورثوفوني. الطفل ديالي ما كيركزش، الطفل ديالي حركي بزاف، الطفل ديالي عنده تشتت الانتباه وهو ما كيهضرش في نفس الوقت، فانا راني ما غادياش نقدر انني نمشي عند اورثوفونيست وتقول لي لازم عليك انك ديري للطفل ديالك حصص ديال لا بسيكوموتريسيتي اللي هو الحس الحركي اونتر كروشي. هاد الحس الحركي ما قالتهم ليك الاورثوفونيست حتى من بعد باش دخلت ولدك لعندها بحصه اولا جوج الحصص، يعني شفت ان الطفل ديالك ما كيركزش معاها، شفت ان الطفل ديالك ما يقدرش يعطي واحد النتيجه معاها، ضروري ليه من الحصص ديال الحسي الحركي. دونك هنا لي سيونس ديال لا بسيكوموتريسيتي غتقولوا لي لي بري، غتقولوا لي لو بيلان واش اوبليغاتوار ولا لا. انا غادي نهضر على الكابيني ديالي، انا جو بارل با على ناس اخرين. الكابيني ديالي بالنسبه لي انا فالحصص ديال لا بسيكوموتريسيتي الا كان عندك ان بابيي من عند ان ميدسان ان بيدياتر
بيدوبسي، عندك جينيراليست، اي واحد ليكول اي حاجه. فكان مطلوب ان الطفل ديالك راه ديجا عنده حصص ديال الحس الحركي، فلا بسيكوموتريسيان راه ما كديرش البيلون مي كتدخلوا لي سيونس. كان الطفل ديالك ما عندوش الحصص تاع الحس الحركي اولا الطفل ديالك ديجا بادي حصص عند بسيكوموتريسيان وجبتيه عند بسيكوموتريسيان اخرى ما عندكش لو بيلون، فضروري من انها دير لو بيلون باش تعرف، لان ما يمكنش هاد السيده غتبدا لك مع الطفل ديالك وهي ما عارفه والو. غادي نعطيكم حاجه اخرى، سي كو الناس اللي كيكونوا عندهم الحصص تاع لوختوفوني وكتقول لك انا غادي ملي كتنصحيها باش دير حصص تاع لا بسيكوموتريسيان وكتقول لك لا انا صافي انا غندوز حصص تاع لا بسيكوموتريسيان، تدوز جوج اولا ثلاثه الحصص، تقول لك صافي انا بغيت نردو لوختوفوني، فراه ما يمكنش انك ترضيه اللوختوفوني. راه لو مينيموم ديال الحصص عندهم بحال لو مينيموم ديال الحصص عند اللوختوفوني، فاذا درتي 3 الحصص راه ولدك غير رجع كما هو الا رديتيه عند اللوختوفوني. الا درتي مينيموم 20 سيونس اولا 10 سيونس اولا 30 سيونس فعرفي بلي راه ولدك ما غاديش غير يضيع، ولدك الحمد لله راه كتعطى فيه النتيجه. والحمد لله انا دابري لي باسيون اللي كاينين دابري الخدمه ديال لا بسيكوموتريسيان معاهم فالحمد لله je vois vraiment un résultat اللي extraordinaire. زعما سانسيرمون كاينين الناس اللي وليداتهم تحسنوا تحسن بزاف على كي جاو النهار الاولاني، لا من ناحيه لي بارون الحمد لله كيشكروا، لا من ناحيه لي زونفون كتشوفي النتيجه، ولا من ناحيه لا بسيكوموتريسيان كيفاش كتخدم معاهم. الوغ جو بونس كو دويت هنا على لا بسيكوموتريسيان، دوينا على الحس الحركي لي بري اي تو. دونك لي بري كيبقاو على حساب كل بسيكوموتريسيان شحال كدير، على حساب كل خدمه كيفاش دايره، لان لي بري ماشي بحال في لي كابيني. هاد المشكل هذا راه كنلقاوه بزاف، راه ماشي بحال لي بري في الكابيني. راه الا جيتي عند لوختوفونيست اولا جيتي عند اون بسيكوموتريسيان وقالت لك 200 او لا قالت لك 150 او لا قالت لك 300 فما كاينلاش انك تعاود تقول انا لا راه كنت عند وحده دايره ليا غير 120 درهم او لا دايره ليا غير 100 درهم. راه النتيجه ديال هذيك السيده تقدر تكون ماشي النتيجه تاع وحده اخرى، الخدمه ديال هذيك السيده ماشي هي خدمه وحده اخرى، راه الخدمه كتختلف ما بين اختوفونيست لاختوفونيست، ما بين بسيكوموتريسيان لبسيكوموتريسيان. وراه الحمد لله راه يعني كتشوفوا بلي الاغلبيه ديال الناس النتيجه راها كتبان. حنا ما كنجيوش وكنقولوا نو كنعطيو شي ثمن اللي هو خيالي اولا ان بري اللي ما كاينش. فلي بري راه عندنا ما كنفوتوش واحد الثمن، يعني سولون داكشي اللي عندنا في القانون ديالنا ما كنفوتوش ان بري. لي ميتويل سون رومبورسابل، لي اسيغونس سون رومبورسابل، يعني اي حاجه كانت عندكم عمرتو اون ميتويل او ولا عمرتو لاسيغونس فكتحاولوا تدفعوهم قبل ما يفوت عليهم الوقيته، والحمد لله راه كتغومبورساو الناس، راه ماشي ما كيتغومبورساوش. الناس اللي ما تيتغومبورساوش هما الناس اللي كيشدوا هذيك لا ميتويل وتيخليوها عندهم وما تيدفعوهاش حتى كتعطيهم انت لا فاكتور، عاد كيدفعوا الدوسي كامل، دوكو تيكون مشى الحال وما بقاش عندهم الوقت فاش غادي يدفعوا تتانيولا هذيك لا ميتويل. حنا اون با لو درو باش نبدلوا لك التاريخ، اون با لو درو باش نعاودوا نديروا حاجه اخرى. دونك هنا كيكون لو بروبليم كلير. الوغ دابا غادي نهضر على tout ce qui est orthophonie, ça veut dire الاختصاص ديالي انا autant que orthophoniste. الوغ الا لاحظتوا بلي الاغلبيه ديال الاسئله عندنا على لا رونتري سكولير، لا كريش، ولدي دخلتو لا كريش تيبكي، بنتي ما بغاتش تدخل ليا، ولدي ما تيبغيش يتصنت، لا ميتريس كتشكى منه، الوليدات الكبار عندهم مشاكل في القرايه، ما تيبغيش يقرا ليا، ما تيبغيش يدير بزاف ديال الحوايج. فاول حاجه اللي خاصكم تعرفوا ماشي سي كو لي زانفون سي نورمال انه يكون في وسط ليكول يكون في وسط الدار يكون في الدار وتهزيه وتديه ليكول ويبكي. الوليدات في هاد لا بيريود هادي ولفوا انهم يجلسوا في الدار، سورتو كان الحجر الصحي، سورتو كانت القرايه عن بعد، يعني لي زانفون مازال ما تاقلموش مع داك الجو ديال ليكول. كتلقى وليد عنده 5 سنين تيبكي بغا ماماه، وليد عنده 6 سنين باش يدخل ليكول، وليد مقلق، يعني بزاف ديال الحوايج اون ريسبكت سا. مي انا شنو كنصح لي بارون سي كو داك الخاطر بزاف اللي كتعطيو لوليداتكم راه سا سيغ ريان دو تو،
راه وي انا ولدي غنعطيه الخاطر، ولكن غنعطي الخاطر في شي حوايج اللي هما كاينين، ماشي شي حوايج اللي هما يعني شي حاجه اللي هي بانال. لا انا ولدي صافي تيبكي ما غنديهش ليكول، لا انا ولدي مينون. كاينين دي زانفون لي سانسيرمون جو لو دي او جو لو ريدي سي كو كاينين لي زانفون لي غير كيطبوحط كيديرها اكسبري باش لا مامون ديالتو تخرجو من ليكول، باش لو بابا يجي ويعيطوا الاداره ويخرجوه اكسيتيرا. مي اللي خاصك تعرفي سي كو هذاك لونفون ما خاصوش يبقى هكاك، هذاك لونفون ضروري ما خاصو يبدا يندمج، هذاك لونفون ضروري ما خاصو يبدا يهضر مع لي بروف، هذاك لونفون ضروري ما خاصو يتدمج مع وليدات، يهضر مع لي زانفون، يضحك مع لي زانفون، يولف ليكول، يولف لا ميتريس اكسيتيرا. فتقدري نتيا ديري في ولدك اولا تقدري انك تبيني ليه انك راكي تايقه فيه، تايقه في لا ميتريس اللي مشى عندها، وتحاولي انك تانكوراجي هذاك لونفون. فقد ما فوزافي انكوراجي شجعتو هذاك لونفون ديالكم، قد ما هذاك لونفون كيزيد لقدام. وقد ما بقيتي لا عافاك ما تغوتيش ليا على ولدي، لا عافاك ما تضربيش، لا عافاك ما تقوليش ليه، لا عافاك ما هذا، جو سوي فريمون ديزولي. ديك الساعات على باش كتلقاو المشاكل مع لي زانفون ديالكم. Je passe. Les enfants اللي عندهم un problème ديال le retard de parole ou le retard de langage. فتأخر الكلام أو تأخر الجملة عند الأطفال ديالنا. هاد لو سوجي مهم بزاف. الأغلبية ديال الناس يلا كتلقاهم معوبين من دخلوا وليداتهم للمدرسة. كاينين دي زيكول اللي كيغلطوا، سي فري كيغلطوا، كتقولك ولدك يقدر يكون عنده التوحد أو لا طيف التوحد. وي هذا سي ان بروبليم، هي ما من حقاش انها تشخص لك الحاله، يعني الطبيب هو اللي يقدر يشخص لك ان ولدك فيه التوحد. مي سا فو با دير ما شير مامون او لا مون شير بابا الا كنتي كتسمع ليا اليوم، سا فو با دير باللي الا قالت لك ولدك عنده مشكل سا فو دير كو ولدك ولدك عنده طيف التوحد، سا فو دير كو هي ما كتفهمش. ما غاديش نشوف انايا اورتوفونيست اولا ما غنشوفش انايا بسيكوموتريسيان اولا ما غنشوفش انا بيدوبسي. نو ما كاينه حتى شي علاقه. فيكفي انك كتشوف ولدك في الدار ما كيلعبش كيف ما كيلعبوا الوليدات، يكفي انك كتشوف ولدك في الدار معطل. غادي تقولوا لي حتى انا تعطلت، هذا الغلط اللي كيغلطوا فيه بزاف ديال الاباء. حتى انا تعطلت، حتى ماما تعطلات، انت تعطلتي وماما تعطلات، وي ولكن ماشي كلشي عنده نفس النمو، ماشي كلشي عنده نفس التطور ديال النمو. انا تعطلت وبابا حتى هو تعطل، يقدر هذا الوليد يكون تعطل، ولكن انا شاعل ليه التلفازه والطابليت اللي يقدر يسبب ليه طيف التوحد. واللي تقدر تكون ديك لا ميتريس الا في توتالمون غيزون، كان عندها الصح مني قالت هكاك. ويقدر ان داك الوليد متاخر في الهضره ومازال ما هضرش ليا، اشنو انا ما نديه عند لوختوفونيس حتى يوصل 4 سنين، لقيت لي خاصو يقول جمله با جو سوي ديزولي. هنايا كيكون ان بتي بروبليم، لانني بغيت نشرح لكم. هانتي ولدك ما غتديهش عند لوختوفونيست، داكوغ، هانتي ولدك ما غتديه حتى العام الجاي اولا العام اللي موراه اولا بلاتي خليه تيهضر حتى وكان يهضر على خاطرو. ولكن الغلط اللي كترتكبوا هو من وليداتكم تيوقع هذا البروبليم هذا، ما تحاولوش انكم تخليوهم، ومنين لو بروبليم كيتزاد كتدي عند لوختوفونيست وكتبغي انها تقول لك الكلمات ويقول الجمل ويبدا يفهم ويبدا يعبر. راه ما يمكنش هذا الوليد، راه يلا غيقول كلمات، يلا غادي يقول حروف، يلا غادي يقول جمل، راه سي با بوسيبل. ما يمكنش هذا الولد يجي طق يعرف الكلمات جمل يعبر على راسو، سي با بوسيبل. راه الي ديجا اون روتار، راه خاص الوقت، راه التطور، راه هذاك لو باجاج ليكسيكال، هذاك لو باجاج اللي عنده في راسو خاصو يبدا ينميه، خاصو يبدا يعمر. راه ما كاينش شي طفل كيهضر بلا ما يكون عنده ان باجاج في راسو، ما كاينش كاع دوتو. يا عنده 3 سنين يا عنده 4 سنين، راه الطفل من 6 شهور وهو كيجمع في الكلمات ابارتيغ دو 6 موا، هو تيجمع في الكلمات وتيبدا يقول ماما بشوي بشوي عام، يلا تيبدا يفهم عام ونص 3 سنين اكسيتيرا. فما تغلطوش هذا الغلط، انا جو فو كونساي با انكم تغلطوا هذا الغلط، لان الاطفال ديالنا ملي كيوصلوا 2 عام ونص باقي ما قالش ليا تقريبا 25 كلمه، عارفي بلي ولدك راه معطل. سي لو طون باش تشوفي اخصائي، ماشي حتى 3 سنين ماشي حتى 4 سنين. عارفي يقدر يكون عنده مشكل سواء في اللسان ديالو، مشكل في السنينات، مشكل تاع ان لونفون تقدر تكون عنده التمتامه ما مخلياش يهضر، بزاف ديال الحوايج. اللهم نبطر بولدي اولا بنتي
ونعرف شنو المشكل ولا نخلي لانفون ديالي هكاك. فاذا لاحظتوا والله زعما سانسيرمون جو لو دي توجور تنحاول انني نهضر لكم في لي فيديو، تنحاول انني ندير دي لايف ونقول لكم اكزاكتومون على هاد لي بروبليم هادو. فسانسيرمون هاد لي بروبليم راه ولاو كثار، ولاو لي بارون ما واعيينش بهم. يلاه كاينه واحد النسبه قليله اللي كتلقى لا ماما واعيه ولو بابا ما واعيش، او لو بابا واعي ولا ماما ما واعياش. الوغ كو هنا كيكون ان غران بروبليم باش ان الطفل يزيد لقدام، وباش ان لي بارون حتى هما يزيدوا معاه لقدام. دونك انا اللي كنصحكم، فاذا لي زونفون ديالكم بان لكم هاد لو بروبليم حاولوا توقفوه. ندوزو للمشكل ديال التمدرس عند الاطفال. الوغ هنا هذا واحد المشكل اللي معقد لا بلوبار ديال الوليدات. كتقول لك لا ماما انا جو سي با بوركوا ولدي ما باش يقرا، انا جو سي با بوركوا ولدي تنهضر معاه كسول، ولدي مكلخ هكا فريمون بهاد لو سونس. ولدي مكلخ، لا انت غير باليد، علاش خوك قرا احسن منك وانت ما قريتيش، علاش خوك عرف وانت ما عرفتيش، علاش ما كتهضرش نتايا مقاد، علاش انت ما جبتي نقطه خايبه وشوف ولد خالتك جاب نقطه زوينه. فبارك على داك الطفل راه ديجا عنده مشكل، اشنو غتزيدي مازال تكتئبي هذاك الوليد او لا هذيك البنيه؟ راه هو ماشي لمصلحته، او لا ماشي او مصلحته، ماشي المصلحه ديالو انك تكتئبيه. ولكن حاجه اخرى اللي خاصك تعرفي سي كو ماشي هذاك الولد يدير هادشي غير اكسبري. هذاك الولد الى ان بروبليم، بحال واحد السيد اولا واحد السيده مريضه كتقولها ما تاكليش هادشي، فوالا ما تاكليش هادشي، وهي كتلقاها مسكينه فيها الزهايمر كتهز وكتاكل. هذيك السيده عندها عذر، عندها الزهايمر كتنسى داكشي باش كتاكل. نفس الحاجه عند الطفل اللي عنده مشكل ديال العسر القراءه او العسر الكتابه او لا بروبليم ديال لا ديسكالكولي اللي هو مشكل في الرياضيات. اشنا هو عسر القراءه او لا شنو هو عسر الكتابه؟ الوغ اول حاجه مي شير، عسر القراءه سي ان بروبليم au niveau ديال لا ليكتور، مشكل في القراءه. الطفل ديالي j'ai pas pour donner un exemple، الطفل ديالي باغ اكزامبل عنده ان بروبليم باش يقرا ليا لو بي، تيقلبها ليا تيقراها لو دي. الطفل ديالي ما تيقراش لو بي، تيقراها ليا لو كا، اولا تيقرا ليا مزيان لو فرونسي، العربيه ما تعرفش يقرا ليا الحروف، اولا تيقرا لي الحروف باش يجمعهم ما كيجمعهمش بي افيك ا دي افيك ا، اولا تيقرا لي الحروف كلمات ما يقدرش يقراهم. غتقول لي شو السبب ديال هذا المشكل؟ هذا المشكل هذا تيكون سببه الام او الاب ملي كيشوف ولده عنده تاخر قبل وما كيعالجوش، كيبقى يتسنى ولده راه غيهضر، وملي كيوصل هذاك الطفل ل4 سنين او ملي كيوصل هذاك الطفل ل5 سنين وكيطلع للسي بي كتلقاه باقي ما كيقولش كلمه مقاده، باقي ما كيقولش جمله، باقي ما تيعاودش لك قصه، باقي عنده ان بروبليم ديال الحروف. الوغ هنا انا علاش كنهضر، هنا انا علاش كنوعي الاغلبيه ديال الناس كنقول لهم الا لاحظتوا وليداتكم عندهم مشكل فعالجوه، ماشي عالجوه بوغ موا نو مي لا لي زانفون، باسكو لي زانفون فاش كيطلعوا للسي بي او فاش كيطلعوا للسي يو 2 سي يو 3 كيلقاو ان غران بروبليم. ملي ما تيقدرش يهضر او ما تيقدرش يقرا قدام صحابو، ملي كيولي كيضحكوا عليه، ملي كيولي لانفون لا ميتريس ما كتصنتش ليه، كدوز وكتخليه وتحطو في لو كوان، هنا لانفون ما تيبغيش باقي يمشي ليكول، اولا لانفون ما جاش وقال لك ما بغيتش نمشي ليكول غير هكاك. سولي راسك علاش، يقدر يكون ان بروبليم، يقدر يكون تيعاني من مشكل انت ما عارفاهش، لان ما غيجيش وين فر ليكول غير هكاك، بالعكس غيمشي غيفوج مع صحابو، غيمشي غيبدل الجو، غيخرج من ديك لا روتين ديال الدار. ولكن هو غيخرج من لا روتين تاع الدار يقدر يطيح في ان غران بروبليم اخر، انه غيمشي غادي يتعرض لبزاف ديال المشاكل مع الاصدقاء ديالو. يا كان هاد الطفل عنده التمتامه، يا كان هاد الطفل عنده مشكل في القرايه، فنفس الحاجه فالتمتامه غيتبلوكا، ما غيقدرش باقي انه يهضر قدام الاصدقاء ديالو، غيضحكوا عليه، سي نورمال غادي يضحكوا عليه. ولو تروبل دابرونتيساج القرايه ما يعرفش يقرا، ما غيعرفش يكتب، لا ميتريس كتكتب حاجه ولدك ديما تيجيب لك الدفتر خاوي ما كتبش الدروس،
ولدك ديما ناقص كلمات، ولدك ديما ليكريتور ما مقاداش مخربقه، ولدك ديما تينسى، ولدك ديما حركي وفيه النسيان. اللي حفظتها ليه دابا كينساها غدا، اللي قريتيها ليه دابا كينساها غدا. هنا غتعرفي بلي كاين ديجا ان بروبليم ديال لي تروبل ديال لابرونتيساج. فلا ديسورتوغرافي اللي هو مشكل ديال الكتابه، الطفل ديالي ما تيكتبش اولا تيكتب فرونسي وما تيكتبش العربيه، اولا تيكتب لي عربيه و نيفو ديال الفرونسي غير كيخربق ليا اولا كينسى، اولا الحروف ما تيكتبهمش مزيان. عندنا مشكل ديال لا ديسكالكولي اللي هو لو بروبليم ديال لو كالكول. الوليد ما تي او نيفو ديال لو كالكول ما تيحسبش مزيان، ما تيقدرش انه يكتب ليا هذوك الحروف اولا لي شيفر باردون يكتبهم مقلوبين. كتقولي ليه ولدي عافاك 3 بلس 3 ما عارفهاش، 4 بلس 4 ما عارفهاش، 5 بلس 5 ما عارفهاش اكسيتيرا. فهنا كتعرفي هاد لو بروبليم. ان فيت واحد الحاجه اللي فريمون خايبه فهاد لي تروبل دابرونتيساج شنو هي؟ سي كو لي زانفون اللي تيعانيو منه الا كان كيعاني غير من عسر القراءه وما تعالجش غيدوز لعسر الكتابه، غيدوز للرياضيات. وإلا كان تيعاني من عسر القراءه غير في العربيه غادي يدوز ليه للفرنسيه، وإلا كان تيعاني منه غير في الفرنسيه غيدوز ليه العربيه ويدي معاه حتى الرياضيات. هذا هو لو بروبليم اللي كان انا كنحاول انني نشرحه لكم ونوصل لكم لانفورماسيون كيفاش غادي تقدروا انكم هاد لي زانفون تعاونوهم وفي نفس الوقت انكم تبينوا لا باثولوجي. ما تسناش من ليكول عندها 30 واحد، لا كلاس عندها 30 بيرسون 30 انفون. ما غتقابليكش ولدك انت بوحدك اولا انت ما غاديش تهز ولدك وتعرف راه عنده المشكل لان ماشي الاختصاص ديالها كاع نهائيا. اون اوتر كيسيون اللي عندي هي واش الطفل ديالي اللي عنده بروبليم ديال عسر القراءه واش نشوف البيدوبسي؟ فتقدري تشوفي لورتوفونيست. نورمالمون لو بيدوبسي ديريكتومون تيصيفطك عند لورتوفونيست، ولورتوفونيست الا بان ليها بلي لونفون ديالك فيه عنده تشتت الانتباه راه كتبعي عند لورتوفونيست وعند لا بسيكوموتريسيان لي دو ان ميم طون. يعني الا ولدك عنده هاد المشاكل اولا شكيتي بان الطفل ديالك عنده مشكل من هاد المشاكل فحاولي انك تشوفي لورتوفونيست. تقويم النطق وتصحيح الكلام هي اللي غادي تقدر انها تعاونك، وفي نفس الوقت غتقدر انها تعطيك بعض النصائح اللي غادي يقدروا يعاونوك وتعرفي كيفاش تقدري تصرفي مع لونفون ديالك وانت في الدار، شو تقدري تقراي معاه، شو تقدري ديري معاه اكسيتيرا. دونك فوالا جو بونس كو هاد لي دو سوجي هما علاش اليوم حليت لو لايف وعلاش حاولت اليوم ان فيت انني ندير هاد لو لايف هذا. فهاد les deux sujets ce sont des sujets qui sont très intéressants, ce sont des sujets اللي sincèrement les patients اللي كيجيو فريمون وليداتهم كبار وتيعانيو من هاد المشاكل. فالله يخليكم حاولوا ان وليداتكم اذا بان لكم هذا المشكل هذا وقفوه من الاحسن، ما تخليوش يبقى غادي وكيتزاد. قد ما لو بروبليم كيتزاد قد ما الوقت كيتخاد لك باش انك تعالجيه، وقد ما لونفون ديالك حتى هو اكثر ما كياخذ الوقت فقد ما لونفون كيزيد يتأزم encore بلوس. الوغ كنتمنى نكون عطيتكم دي انفورماسيون. انا ما بغيتش نطول لو لايف باش نخليه انغيستري للناس كي سون انتريسي، نخليه انغيستري يعني يقدروا يشوفوه في واحد الوقيته اللي هي قليله وما يبقاوش ان فيت كيشوفوا بزاف باش انهم توصلهم لانفورماسيون. كنتمنى ديروا بهاد النصائح هادو ان فيت بوغ لي مامون اللي سولوني البارح على لو كونت يوتيوب. فلو كونت يوتيوب غيكونوا فيه جوست النصائح تاع التربيه ديال الاطفال ديالنا، يعني ولدي كيفاش غادي ندير معاه الا عنده الحركه، ولدي كيفاش غادي نتصرف معاه الا عنده مشكل ديال الا عنده باغ اكزومبل ان بروبليم ما تيتصنتش ليا، ولدي عنيد، ولدي اكسيتيرا. فتحاولوا انكم تدخلوا لهذاك لو لايف وديروا فيه ديروا ان فيت ديروا دخلوا لهذيك لاباج يعني تقدروا تستافدوا من بزاف ديال النصائح فيها اللي غتقدر انها تفيدكم. Alors j'espère que عطيتكم des informations qui sont intéressantes, des informations اللي تقدروا انكم تنفعوا بهم. Alors انا هنا je vois voilà des informations اللي تقدروا انكم تنفعوا بهم. Je vais laisser le live enregistré pour les personnes qui sont intéressées
وان شاء الله غنبقى ندير لكم لي لايف. جو سوي ديزولي فريمون راه كنت شويه عيانه سي بور سا ما درتش لي لايف. الاغلبيه ديال الناس يعني كانوا كيسولوا. ميرسي بوكو على الاسئله ديالكم، ميرسي بور تو. تهلاو في راسكم وان شاء الله على بروشين. او revoir.